سلام فراشاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه احوالكم؟ يا ربي تكون على خير وبخير، صحة وعافيه. في هذا الفيديو غتشوفوا تتمة ديال الفيديو اللي قبل ديال المرجان، التخفيضات ديال المرجان. في الفيديو اللي شفنا كنا شفنا على الملابس وعلى المواعن وعلى بزاف الحاجات. اللي ما شافش الفيديو يشوفوا. وبالمناسبة كنشكر كل الناس اللي خلوا لي التعليقات وخلوا لي اللايكات، شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم والله يجازيكم بخير. وفي هذا الفيديو هذا غنشوفوا التخفيضات فيما يخص المواد الغذائية ومواد التنظيف. وبسم الله على بركة الله غنبداو بهاد البلاصة هذه اللي كيكون فيها اي حاجة قريب يسالي للتاريخ ديالها. كيكون في هاد البلاصة هذه كيكون باقي ليه واحد يومين، 3 ايام، 4 ايام على حساب، كاين اللي كثر على حساب كل حاجة. المهم هاد المرجان اللي صورتيه مرجان حي حساني ديال حي حساني ديال الكازا. هاد البلاصة هذه كتكون حدا البلاصة اللي فيها يعني في حاطين الكاشير، في كيحطوا الزبدة تما كتكون هذيك البلاصة. ها نتوما شوفوا بالنسبة لهاد الفرماج ديال الخيرات 16 بياسه لا 12 درهم ونص عوض 18 درهم. نشوفوا هذا الفرماج هذا راه معروف كيكون غالي هذا. المهم ها هو داير لي 30 درهم عوض 61 درهم ونص. انا راه كنبين لكم حتى التاريخ ديال الحاجة، يعني كتكون باين التاريخ ديالها انها بقات لها واحد النهار ولا واحد اليومين ولا 3 ايام على حساب، كاين اللي كثر. هانتوما غتشوفوها. بالنسبة لهذا العصير هذا ديال la marque كازينو هذا فيه 90 سنتيلتر، هانتوما غتشوفوا الثمن ديالو، شوفوا التاريخ ديالو غيسالي له 19 شهر 11 2023. هانتوما 30 درهم عوض 50 درهم. هانتوما شوفوا هاد الزبدة هذه بريزيدون حتى هي راه ماركة كتكون معروف ديالها، انا راه وريتكم التاريخ ديالها. هذه دايرين ليها 900 ريال عوض 76 درهم، 45 عوض 76. كاين هاد التحلية هذه حتى هي دايرين فيها تخفيض، حتى هي هاد البلاصة هذه كلها فيها هذاك التخفيض كما قلت لكم، يعني خاص بالحاجة اللي كيكون قريب يسالي التاريخ ديالها. فالناس اللي كيكونوا هكا في مرجان حي حساني كيضربوا دويره تما، مرة مرة كيكونوا حاطين هذيك الحاجات يعني اللي بحال هكا ناقص في الثمن. هذه 18 درهم عوض 34 درهم، وهذا الرايب حتى هو داير لي 4 درهم عوض 6 درهم. وهذا التاريخ راه دايرينه، شوف التاريخ كيبان لكم التاريخ ديال البارح هو اللي صورت فيه. هاد الماسكاربون حتى هي دايرين فيها تخفيض حتى هي داير لها 25 درهم. هنايا صورت لكم كلشي، كاين كثير داكشي، كاين السلامون، كاين انواع ديال الفرماج. المهم انا صورت شي حاجات، يعني ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، ما بغيتش نكثر عليكم. شي حاجات اللي صورتها بحال الموتزاريلا 44 درهم عوض 65 درهم. هنا بالنسبة لهاد ال tranche ديال الفرماج هذا ديال la marque كازينو، كاين هكا بهذا اللون هذا، هذا النوع هذا، وكاين واحد النوع اخر هذا دايرين ليه 25 درهم عوض 42 درهم. كاين هذا الشكل الثاني هو هذا، فيهم القياس فيهم 200 غرام، دايرين ليه هذا 25 درهم تا هو عوض 43 درهم. المهم راه شفتوا الانواع، كاين بزاف ديال الفرماج، انا ماشي كلشي هو اللي بينته لكم. كاين حتى التحلية هذه حتى هي، الناس راه كياخذوا من هذا الشيء. التحلية باقا 23 شهر 11 تسالي، هذه دايرة لها 20 درهم. وكاين هذا الباطون ديال السيرومي دايرين 10 درهم عوض 17 درهم. ودابا غنبداو في التخفيضات ديالنا العاديين. غنبداو بهذا التخفيض هذا اللي دايرين 32 درهم بالنسبة لهاد الطون، ومعاه وحده، يعني 3 زائد وحده هي 4، 32 درهم. هذا ديال بزيت نوار الشمس. بالنسبة لكسكسو داري متوسط دايرين لي 21 درهم، كتاخدي جوج كيعطيو وحده فابور، كل وحده فيها نص كيلو، يعني كيلو ونص. Moyenne ماركة داري. بالنسبة لهاد الماركة ديال الطون هادي ديال ماريو داير 33 درهم. كاين ديال الزيت وكاين ديال sauce tomate، حتى هي فيها وحده فابور، يعني كتاخدي 3 ومعاها وحده، يعني 4 في الباكيه. نفس الثمن من ديال الزيت ولا ديال la sauce tomate. بالنسبة لهاد les pâtes ديال الكاينه دايرين ليهم 20 درهم، 3 الباكيات، يعني كتاخدي 2 وحده فابور، كل باكية فيها نص كيلو. بالنسبة للاتقان حتى هما دايرين 20 درهم، هاد 3 الباكيات كل باكية فيها نص كيلو، يعني بحال كتاخدي 2 وحده كيعطوها لك مع زايدة فابور. كاين لي نفس الشكل، كاين لي مختلفين. دابا غندوزو لمنظف الملابس اومو، دايرين لي 140 درهم، فيها 7 كيلو وزايدين معاها 2 كيلو، هي 9 كيلو. كاين ديال الحامض، كاين ديال الخزامه، كاين ديال الالوان. بالنسبة لهاد الورق المطبخ دايرين لي 20 درهم، دايرين 2 وحده فابور، هي 3 الرولوات. بالنسبة للماركه ديال مرجان دايرين ليها 34 درهم، فيها 6 ديال الرولوات. هذه ديال الورق الصحي papier toilette. وبالنسبة للسيلباك نتوما غتشوفوا دايرين ليه 50 درهم، فيه 14 ومعاه 4 فابور، 4 زايدين في الباكيه. دابا غنشوفوا سائل تنظيف الاواني دايرين ليه 18 درهم، فيه جوج قرعات، يطرو الا 4، يطرو الا 4 كل وحده. كاين ديال الحامض وكاين ديال الخزامه، عندي الماركة اوني. انا هاد ال pack هذا دايرين ليه 33 درهم، وكيزيدوك 3 دراهم و25 في la carte ديال المرجان. فيه يعني فيه وفيه المايونيز وفيه ديك الحارة وفيه الصوص. وبالنسبة لهذا حتى هو دايرين ليه 33 درهم، هذه ما كتزادك والو في la carte، فيه الكيتشاب وفيه المايونيز وفيه هذيك الصلصه الحارة. بالنسبة للطحين الفورس دايرين 50 درهم التريه، 10 كيلو ديال الفورس ومعاه 3 كيلو زايدة، هي 13 كيلو، 50 درهم. ودابا غادي نشوفوا الماركة ميمونة دايرين لها 57 درهم، 10 كيلو و3 كيلو زايدة، هي 13 كيلو. واخر حاجة غنشوفوها في هذا الفيديو ان شاء الله هي هاد ال pack ديال جافيل، 2 اطرو ونص ديال جافيل معاهم اطرو الا 4 ديال الصابون، دايرين ليهم 20 درهم. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، كنقول لكم شكرا لكم، الله يخطيكم، الله يحفظكم، خليتكم على خير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.